ايش قلتي؟ هيا هالوادم كلها عتا ابو وانا ما عندي مسافر. يا ماما، يجي هسه يجي، مو كل مرة يسافر ويجي. مو كل مرة يسافر، بحبه يطول. انا بنته، شنو يسافر عني؟ خطية ماما، بابا، لا تحكين هيك وياي حبيبتي. اكيد، حتى لا ابوي ويسافر عني، احتاج اموت علي، بس لا صرت وكيحة النصر حبابة عادي. هو كل يوم قاعد هنا، ليش ما تقعدين وياه، تعوفينه وتطلعين؟ حتى لا اقعد يمه، انا شو اسوي؟ مفكورة الدنيا علي ماما. هو يسافر ويعوفني، شو اسوي؟ هو كان قاعد هنا يمي من ساعة، قلت له وين تريد تروح؟ كان واقف هنا يمي، قلت له انت وين تروح؟ قال اريد اروح اسافر عنك، انت شو عليك؟ ما قال لك يا ماما، يحبك بابا. لا، قال وقال لي هسه اروح ويا عمو حسين واودي له هنا واجي. تالي طلع كذاب، وتالي طلع مطول لان مسافر. لا، ما مسافر يا ماما، يوميا مو قلت لك يروح لكربلاء ويرجع؟ الشاشة علينا احنا، حتى لعبنا مساء كل شيء. انا صيح على بابا، لا مثل هو يصيح علي، خلينا انا بحبه بحياته وين؟ اشتاقيتي له؟ اشتاقيت له وسويت له الحاجة المرة، وقلت له هيك وهيك هيك وهيك، يعني شط من خير الله انتانيني من حياتي كلها. إيه، قاعدين يلغثون علي، انا شو اسوي؟ حتى لا هم يلغثون علي، حكاية وحدة كلمة ما يخلونا احكي، وحكاية وحدة يقولون حتى لا انتي. ايش تردين كان من عندي هسه؟ چا حتى لا بابا يقول لي انا راح اسافر عنك دوم وما اخلي لك حاجة. ليش؟ حتى ليش؟ حتى لا واحد مفقود عنك لا يا الا ماما. بحياة الدنيا تنطر عنك، ولا هاي كوثر سأليها وقولي لها راح يجون ينتخبونك. راح يجي بابا يجيب لك حوايج يا ماما، راح على غير على مود تشتغل ويجيب السيارة. مو قلتي لي اريدها الا من امريكا؟ راح يجيبها لك من امريكا. وين امريكا؟ بعيد واحنا ما ندلها، احنا بالسماوة، اهل السماوة خايسين. جنبيت شوية لسانك هذا ان شاء الله. لا ماما، خطية بابا. ماما، هسه شو اسوي؟ انا قمت ابكي على بابا، والوادم كلها عتا ابو، واحنا ظلينا تايهين بالشوارع، طالعين دوم. اسمعني. رادين وطالعين يوم دوم، هاي المرورة يمنا ناس شافونا. يلا بس كاف. لا والله احكي ويا الناس دوم.